الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اعزائي جميع متابعين قناتكم ارانب الخير في كل بيت، انا معاكم النهارده ان شاء الله في فيديو جديد جميل. تابعوه للنهايه باذن الله نتعلم فيه ازاي النهارده ان احنا نرضع حبيس في تربيه الارانب على الارض. انا زي ما عودتكم كل يوم باجي اول حاجه اصور مع الارانب، نعمل فيديو مع الامهات اللي ولدت، نعمل فيديو مع الامهات اللي بترضع، نشوف رضاع الحبيسه، نشوف الام. شايفين الام سامعه صوت كده غريب فواقفه على رجلها وبتبص عليه، سبحان الله. طبعا تعالوا كده اما نشوف الارانب بتاعتنا كده. ادخل في فيديو بسرعه كده اشوقكم كده الارانب الجميله بتاعتنا. شوف الامهات قافله الزيار بالرمل، مش سايبه مثلا فرصه ان انا بشيل كده الرمل. هما جايبين الرمل كله من بره، شايفين اهو، جايبين كل الرمل وقافلين على الخلفات اهو. حتى انا قافله عامله رضاعه حبيس برضو حاطين رمل عليه اهو. تعالوا كده اما نشوف الارانب كده ونطمن عليها. تعالوا كده، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. نشوف حجمهم بقى ايه. داخلين ما شاء الله على 5 ايام اهو، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. شايفين الجمال، شايفين الحلاوه، شايفين بسم الله ما شاء الله. ده اول انتاج خليط عندنا في مزرعتنا ارانب الخير في كل بيت. شكلهم بسم الله ما شاء الله يفرح، شكلهم جميل. احافظ عليهم ازاي؟ لازم ارضع رضاع حبيس، لازم ادفي المكان كويس، ادفي الزير كويس. شايفين كميه القش والنتف جوه عند الارانب قد ايه. انا بدخلهم بس، انا بطلعهم بس نصور معاهم وبعد كده بقفل على طول وبدخلهم جوه. شايفين بسم الله ما شاء الله حجم الارنب 4 ايام 5 ايام، بسم الله ما شاء الله، حجمه فارق، حجمه جميل. دول خليط، ما هماش بلدي، ما هماش بلدي، الام بلدي والذكر هجين هله، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. دي اول ام ولدت عندي اهي، الانتاج الاولاني الخليط. شايفين حجم الارنب، شايفين حجمه وجماله وصحته، بسم الله ما شاء الله. هم طبعا بيدوروا على الام عشان يرضعهم، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. دول بقالهم داخلين كده يعني بكره ان شاء الله يبقوا 7 ايام، يعني دول عمر اسبوع، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. يا رب ندخلهم بس عشان في هوا في الجو عشان نحافظ عليهم ونشوفوا. اللي عايز يتابع ويكون عنده الخير ده ان شاء الله يتابع معانا يوميات ايام ارانب الخير في كل بيت. دخلهم بس جوه في الزيل كده مع بعض بالراحه اهو. بدخل طبعا النتف والقش الاول وافرد الزيل كويس وندخلهم هما كمان اهو. حتى شايفين الارنب لسه ما فتحش، لسه يعني ما فتحتش اهي، انا ماسكاه عشان تشوفوه اهو. دخلهم بس كده من البرد عشان نحافظ عليهم من البرد. طبعا اهم حاجه في الارانب، تربيه الارانب على الارض، ان انا احافظ على الخلفه من البرد، احافظ على شايفين الام جايه تبص على الخلفات بتاعتها اهي، بسم الله ما شاء الله. دي الام اللي كانت قاعده بتلم في الرمل في الفيديو اللي فات اهو. شايفين عامله الرمل ازاي؟ يعني انا حاطه خشب عشان اداري على الخلفات، بسم الله ما شاء الله، بفتح اهو، هي بقى حاطه حوالين الخشبه دي رمل، يعني مش ساكته ابدا ولا سايبانا في حل اهو. دخل طبعا خلفات وادخل قش كتير واقفل عليهم كويس قوي. اي نتف بدخله، اي حاجه بدخلها كويس قوي كده وادخلهم جوه الزير خالص، واحط الخشبه دي بالراحه كده واقوم حاطه طوبه وراه اهو. دي رضاعه حبيسه في الزير اهو. تعالوا بقى نشوف الارانب التانيه. الفيديو احنا منزلينه امبارح، هم والدين قبلها بيوم، والده قبلها بيوم، بسم الله ما شاء الله. يعني انا بصور مثلا الفيديو وانزله تاني يوم تالت يوم، مش بيبقى في نفس اليوم يعني اهو. بسم الله ما شاء الله، هم جوه هم، هطلعهم برضو ونشوفهم مع بعض. بشيل بس الرمل اللي الام جايباه كله. حتى شوفوا بسم الله ما شاء الله، شايفه اهي، شايفين هي واخده نتف قد ايه بره، جايبه كله حافظ عليه. ده بيفيد الارنب، بيخليه ما شاء الله متدفي ويخلي صحته حلوه. الام بترضعه وهو متدفي، يبقى خد منه احسن انتاج باذن الله اهو. بسم الله ما شاء الله، دول عمر 3 ايام اهو، بسم الله ما شاء الله، شكلهم جميل يفرح، شكلهم بسم الله ما شاء الله 3 ايام باذن الله ما شاء الله. شايفين حجم الارنب راضع وبسم الله ما شاء الله ومتدفي كويس قوي. الارنب ما دام راضع ومتدفي ان شاء الله ان شاء الله يكمل معانا ويبقى كويس باذن الله. انا بس بصورهم لكم اوريكم اشوف الانتاج اللي عندي باذن الله. في واحده برضو بعد كده ولدت، ربنا يبارك، هعمل معاها فيديو جديد ونشوفه باذن الله بعد ما ننزل الفيديو ده. خير كتير والحمد لله، ده رزق وفضل من عند ربنا طبعا. تعالوا كده بس ندخلهم الاول جوه في الزير كده بالراحه اهو، بسم الله ما شاء الله.
5 تانيين اهم بسم الله ما شاء الله. في واحد عليه جرح كده في ظهره، شكل الام وهي بترضعهم. بسم الله ما شاء الله. ده خلفات اللي عندي بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. الدفا والرضاعه اهم حاجه. 15 يوم الاولانيين تربيه ارانب على الارض، تربيه ارانب في بطاريات، اهم حاجه رضاعه حبيسه على الارض، يبقى في الزير الرضاعه الحبيسه. في السلكات لازم نقفل كويس على الخلفات ونرضع مرتين في اليوم. اهو الخلفات بتاعتي انا قافله عليها اهي وقافله عليها اهي علشان نحافظ عليهم زي ما وريتهم لكم. ربنا يزيد ويبارك. في هنا اهي ورا الزيار، هي عشار بسم الله ما شاء الله، لسه ميعادها ما جاش، وهم طبعا قاعدين بياكلوا ايه الخضار والفاكهه وكل حاجه بنجيبها لهم من البيت بياكلوها بسم الله ما شاء الله مع الارانب والفراخ مع الارانب. ربنا يزيد ويبارك ما شاء الله، الحمد لله صحتهم حلوه كويسين، بيرضعوا محافظين على اولادهم. يبقى انا كده ماشيه صح، ماشيه مظبوطه. قدامهم برده جزء من العلف لازم نحط لهم علف علشان قلنا التحويل والرضاعه. والفراخ برده البيض، الفراخ بتاكل علف الارانب عادي مفيش مشكله، مش لازم اشتري لهم علف فراخ. اهم حاجه ان انا احافظ عليهم. شايفين الام جايه طبعا تطمن على اولادها. بسم الله ما شاء الله، امهات حنينه، امهات طيبه بسم الله ما شاء الله. مبهدلين للدنيا طبعا، جايبين كل الرمل اللي في الاوضه بكله بقى بالنتف بالقش بكل حاجه، جايبينها مخبي بدف ولادهم، بيقفلوا عليهم كويس علشان بابسط حاجه بحته خشبه وطوبه. ما عملتش حاجه كتير، ما عملتش حاجه زياده. حته خشبه كانت بره وحط عليها جنبها طوبه، او بشيل الطوبه عادي لان الخشبه مقفوله قافله عليهم اهو بسم الله ما شاء الله اهو. حتى حازم كاتب اسمه عليها. الامهات طبعا لازم زي ما قلت لكم انا اول انتاج خليط عندي الارنب الام البلدي والارنب الهجين ده بيديني مناعه قوه صحه حجم. بزود في الحجم، عايزه اخلي الارانب بيبقى حجمها حلو، ما تبقاش مثلا كيلو ونص، بتبقى 2 كيلو 2 كيلو ونص داخل على 3 كيلو. بيبقى ده ما بين البلدي والهجين. ارنب الام عندي مثلا بلدي زي دي، يبقى انا لقحها من ذكر هجين، يبقى هيديني ياخد ما بين الامهات هتاخد الصفات ما بين الارنب الهجين والارنب البلد. هيبقى مناعه قوه صحه وبرده حجم، هيديني حجم ووزن كبير. وبرده في نفس الوقت الاكل والشرب. انا شايفين الامهات بسم الله ما شاء الله، بعدت شويه عن الزيار، فالامهات جايه تطمن طبعا على الخلفات وجايه تبص عليهم وتطمن على اولادها. شايفين انا حطيت الخشبه، شايفين بسم الله ما شاء الله. انا بصور لكم كل حاجه زي ما قلت لكم، اي حاجه بعملها واي حاجه بشوفها قدامي بصورها وبقولها لكم على طول اول باول. الامهات جايه طبعا، الامهات اللي ولدت جايه بتطمن على الخلفات بتاعتها بسم الله ما شاء الله. امهات حنينه، امهات بسم الله. شايفين قاعدين بتشموا في الخشبه اللي انا حطيتها علشان يطمنوا ان الخلفات بتاعتهم في امان. مفيش حد مثلا، مفيش امهات من التانيين دخل عليهم ولا الفراخ نبشوهم ولا اي حاجه. طبعا ما شاء الله دي والده 5 ودي والده 5. الامهات اهي بسم الله ما شاء الله. حتى انا لو مش عارفه الام، انا بعرف الام على طول. ليه؟ هي بتبقى جايه على الخلفات بتاعتها، هي بتبقى جايه على الخلفات بتاعتها. كل ام بتروح بتشم المكان اللي هي والده فيه وعارفه اولادها وعارفه النتف بتاعها. فانا ما بنقلش الارنب من مكان، الام ولدت في المكان ده بسيب المكان ده الام تدخل تنتف وتولد في المكان ده. بحط مثلا في الزيار افرشهم قش واظبطهم واسيب الامهات من نفسها هي بتروح تولد بقى وبتظبط ولادها. بتبقى كل ام عارفه الخلفات بتاعتها من ريحتها. فبلاقي ما شاء الله الخلفات الخشبه دي متشاله والخلفات رضعه. شايفين بسم الله ما شاء الله، طلعتهم لكم بره دافيين ورضعين، دافيانين جدا ورضعين بسم الله ما شاء الله اهي. شايفين الام دي الخلفات بتاعتها هنا اهو، دول الخلفات بتاعتها في الزير ده، فهي جايه تبص عليهم. دي بتاعت الفيديو اللي فات لما كانت بتجيب الرمل والقش من المكان من هناك كده وقاعده بتدفي في ولادها، شكلها كان جميل بسم الله ما شاء الله. ودي الام دي اللي والده جديد ان شاء الله في الفيديو لسه والده بسم الله ما شاء الله. بالليل ان شاء الله اعمل لكم فيديو جديد معاها باذن الله، استنوه ان شاء الله الحلقه الجايه في ان شاء الله الفيديو الجاي مع الام الجميله دي. برضو ام حنينه جدا، مرضعه ومدفيه الارانب، خير
خير ورزق وبركه من عند ربنا. المهم ان احنا نمشي صح ونتبع الكلام اللي احنا بنقوله، ان شاء الله كلنا نكسب في تربيه الارانب على الارض. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب يرضاكم من اعجابكم، كن دايما عند حسن ظنكم. استنونا فيديوهات جايه كتير باذن الله، نستفيد كلنا مع بعض في تربيه الارانب على الارض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اي اخت من اخواتي الفاضلات تحب تتواصل معي على التليجرام ارانب الخيل للسيدات على رقم الشيخ سامر 010 646 9771. تحت امركم في اي حاجه تطلبوها مننا، واي حد يحب يحجز سلالات بطاريات اعلاف ادويه على رقم الحجز 010 646 9771. تحت امركم ان شاء الله في اي حاجه تطلبوها مننا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.